فتت بمدينة الصدر وشفت هذا المطعم حارق الدنيا. يا باي شو مسوين بالمدينة؟ حرايق؟ لك بابا واحد مدينة، اقلب المدينة قلب هسه من طولها لعرضها، إذا أجيب لك هيك تستاهل ها هذا المحل عزله. شنو عندكم بعد غير الأجنحة؟ عندنا دجاج، عندنا طاووق، عندنا عرايس. كل هذا وبيش السعر؟ حبيبي هسه هذا عندك شنو؟ شيش أجنحة. عالتمن النص مالته ب 7000. وعد شنو؟ عند النفر مالته ب 14 ويا مقبلات وهاي سوالف. تمن ومقبلاته كلها مجانا؟ كلها مجانا، تجي تاكل وتروح وضيافه هم موجودة عندنا. عندي هذا الطاووق نص نفر، بيش نص نفر؟ نص نفر يعني شيشين عالتمن ويا مقبلاته وحبشكلاته كل هذا ب 7000. راح تخليني اعوف التصوير وهسه بلش بالاكل. يلا تعال الك ولهلك. ما شاء الله انا طبعا جربتهم سابقا، الاكل مالتهم فد شي. تخيلوا مطعم الساعة 4 الصبح يقدم لكم هاي الصينية الحلوة. وهاي الصينية كان سعرها السابق ب 28000، سوينا لها عرض خاص صارت صينية الحرايق ب 20000 دينار. وهاي الصينية تتضمن نفر كامل من العرايس ونص دجاجة على الفحم ونص أجنحة وشيش طاووق. ومو بس مشويات، عندنا همين وجبات سريعة مثل ريزو عندنا حرايق ب 5000، عندنا برجر ب 3000، وعندنا الزنجر ب 4000، وعندي 3 قطع كنتاكي ب 8000 دينار. شنو أول شيء راح أجربه بهاي الصينية؟ جرب لي العرايس. شرفك ما تضرب بالنخاع؟ لا نخاع، أنا مدمن على هذا المطعم.